الرجاء حياة. رجا حنا ديما معاك في الخيبه قبل من الزوين. ديما رجا، ديما رجا، وديما رجا. رجاء نسر ونسر ديما الفوق. على ميركاتو كنظن الرجاء دارت ميركاتو يحلم به اي فريق. جاب ثلاثة ديال اللاعبين، بثلاثة حريفيه، بثلاثة كيعرفوا الرجاء، و des postes اللي مهمة جدا. الوردي milieu offensif اللي كيشدها ويلعبها ويخرجها، الحافظ صانع العاب، والزرهوني بالعسريه ديالو. كنظن ثلاثية محتاجه لها الرجاء surtout في ال Champions. الا تكلمتي على الوردي، c'est un vrai milieu terrain، c'est le milieu terrain moderne كيف كنقولوا، كيعرف يدافع، كيعرف يهجم، كيعرف يخلق، كيعرف يعاود يرجع يدافع، كيكون عنده واحد الحس دفاعي هجومي، يعني كاين التريث، كاين السرعه، يعني ما نتكلموش حتى بالنسبة للذكاء كاين، بالنسبة للكرة كاينه، كاين le côté technique، كاينه حتى l'expérience. نهضروا تاع التجربه، راه لعب مع الفريق الراجل، لعب مقابلات كبيرة كيف قلتي عادل. هذا انتداب في محله. d'ailleurs هو راه ابن الدار، رجع، اللي ما غاديش يكون dépaysé ولا شي حاجه، غادي يكون بانه بحال غريب، غادي يجي كيعرف اللعابه، كيعرف. عجبتني عندك هاد dépaysé الحاج. مرة مرة كتجي. لا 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 لا، ما عرفتكش الحاج، لا مشيتي بعيد، مشيتي بعيد. المهم، ولكن عادل غنقول لك واحد القضيه. شفت هاد الانتدابات اللي كدار، خاصها ملي دار اي انتداب خاصو يكون ciblé. انت دابا جبتي لي ثلاثة ديال اللاعبين اللي ما عندكش، الجمهور ما خصوش يشك في هاد اللاعبين، وتا واحد ما يشك في هاد اللاعبين. كتنهضروا على الوردي، الوردي كنعرفوا، كنهضروا على الزرهوني، الزرهوني كنعرفوا، كنهضروا على سميتو لا le troisième هو حفيظي، كانت معروف حفيظي. هنا كيبان بان هاد ثلاثة ولا بد ما غتكون الاضافة ديالهم. علاش؟ لحقاش الامكانيات ديالهم التقنية مزيانه، يعني حتى بالنسبة لي انا كيعرفوا البطولة المغربيه، كيعرفوا شنو هو فريق الرجاء، ما كنعرفوا حافظي اش دار مع الرجاء. هنا كيبقى المشكل اللي غادي يبقى مطروح في فريق الرجاء هو في le côté offensif بالنسبة لي. هادو اللي غيحلوه. هادو هما اللي غادي يحلوه. هادو ثلاثة offensifs. لا. défensivement الرجاء مزيانه، offensivement فين كاين المشكل؟ اي دابا بحال مثلا قلت لك على الوردي، c'est la polyvalence. الوردي يقدر، راه كتعرفوا، يمشي يرجع، هذاك ما كاينش مشكل، حتى في la récupération مزيان. انا كنقول لك على les attaquants دابا، لحقاش اش غادي يولي؟ غادي يولي بحال مثلا هذيك الكره الاخرى ولا هذا خصها تعطى. اذا دابا ولا الدور على هذوك، على surtout les attaquants، surtout l'attaquant de pointe، surtout اللي كيلعبوا في الجناب، خاصهم يكونوا في مستوى ديال، لحقاش هذا. الخير ان الرجاء محتاجين تكون في محتاجين تكون في ال Champions League، تكون مزيانه. شفنا يمكن كان المشكل ديال المنع، الحمد لله قدروا انهم يقدروا الرجاء انهم يحيدوا les dossiers، واخا كانوا بزاف ديال les dossiers وقضاو الغرض. تشويش مهم، تشويش يمكن المنخرطين داروا بلاغ وقالوا بانهم كي هذا الشيء اللي واقع وهذا الشيء وما يمكنش هما يتصوروا ان منخرط يشوش على الرجاء وداك الشيء. وكنت كنتظرهم انهم يهضروا على المبادرة ديالهم، شحال جمعوا ديال الفلوس وشحال بشحال غيعاونوا الفرقه. كانوا هما مشاو غير le côté ديال بعض المنخرطين، كنهزوا التليفونات وعيطوا للعابه وعندك تصيد دابا فلوس كذا. كاينين الصحاب، هذا صاحب هذا وهذا وداك الشيء، المصلحة الشخصيه. عادي تشوف اللاعب يبقاو بعاد. والمهم صبرا جميلا. لا لا، باش انا رابط ما بين المنخرطين واللعابه. دابا ما كاينش مكتب، دابا كاين رئيس. هو اللي كاين، ولكن خاص يكون مكتب. خاصو يكون مكتب. دابا ما كاينش مكتب. لا ولكن دابا كاين الرئيس. شوف عادي. الرئيس دابا، حيت normalement خاص الناس اللي يعاونوا الراجل، خاص الناس اللي يعطيو un plus. الان الرئيس هو خرج راسو، قضى الغرض، جبد الفلوس، خلص، دار انتدابات، جاب لعابه مزيانين وداك الشيء. كان خاص الناس تعاونوا عادي. خاص الناس تعاون. خاص. انا بالنسبة لي والله لا زادت. انا شنو كنت انا راه يمكن واحد غادي يعيط على لعاب على حسن النيه، ولكن اللاعب راه غادي يولي perturbé. باش نهضر معاك بكل صدق. اللاعب كنقول لك انا صافي OK، ومن بعد كنقول لك لا خلصني في كل شيء ديالي. لا اسمح لي، كاينين بعض اللاعبين اللي كله شوف كله الفهامه ديالو، حنا ما ندخلوش في الفهامات، mais حنا ما شغلناش، هذا امر واقع. بعض اللاعبين عطاوك الكلمة ومن بعد قلبوا وجههم ولا بغي شوف فلوسه حق. بالنسبة لي خاص يكون مكتب، ويكون مكتب فعال، ويكون مكتب في المستوى، ويكون مكتب ويمشيو نغمة واحده. تخليني من المكتب اللي كتلقى فيه. 10 و4 في المعارضه. ما كاينش هادشي. خاصو مكتب اللي يتكلم بلغه وحده، واللي الاهداف هو الهدف الاول والاخير هو فريق الرجاء يكون بخير، وفريق الرجاء يمثل، كيف قلنا، يمثل الجمهور ديال الرجاء احسن تمثيل. هذا هو اللي انا كيبان لي هذا هو المسؤول. راه في التاريخ حنا اللي عشنا معاهم، راه كان يمكن يتناقشوا يعني في اجتماع وهذا، ولكن كيخرجوا بقرار لمصلحة الفريق. هذا هو اللي بغينا. دابا هذا الرئيس هذا يكون مع واحد المجموعة ويفتح حتى هو، ما يكونش داك الشيء، خصو يعني يفتح الابواب وانه يكون نقاش في مصلحة الفريق، ودار واحد المكتب قوي. انا كنتكلم عن القوي، هو اللي كيمشي يدير شي استثمار، يدير هذاك، يمشي يجيب الموارد الماليه، يكون استقرار في التسيير. هذا هو اللي انا راه ماشي كنتكلم على الرجاء، راه جميع الفرق خصها تكون بحال هكا. خاصو يكون في مكتب نموذجي، مكتب في المصلحه. ونتمناو الخير من قدام، يكون مكتب بالقيمة ديال فريق الرجاء البيضاوي. mais الان هذا وقت العوين، خاص كل شيء يتعاون، d'accord. قال لك يجب على الجماهير الرياضية التحلي بالروح الرياضية والابتعاد عن العنف وتسويق صوره حضارية عن الاخلاق والتربية والتسامح. عاش الجارات، ça va عليكم؟ بخير؟ كيف راكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا في صحة جيده. خوتي الرجويين، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو اللي غندويو فيه ان شاء الله على الميركاتو الشتوي اللي خاص بنادي الرجاء الرياضي، واللي انتدب فيهم نادي الرجاء الرياضي ثلاثة اللاعبين كبار، ثلاثة اللاعبين غادي يكونوا قيمة مضافة لنادي الرجاء الرياضي. اللاعبين كل من عبد الاله الحافظي، زكريا الوردي، ونوفل الزرهوني. هاد اللاعبين ان شاء الله غادي ينفعوا نادي الرجاء الرياضي، خصوصا ان النادي ديالنا كيلعب على بزاف ديال الواجهات، ومن ابرز هاد الواجهات عصبه الابطال الافريقيه، اللي هاد الكاس خصوصا كتبغي لاعبين يكونوا كبار ولاعبين تكون عندهم التجربة الافريقيه. كل من عبد الاله الحافظي وزكريا الوردي عندهم التجربة في القارة الإفريقية، خصوصا عبد الإله الحافظي وزكريا الوردي، حيث لعبوا بزاف ديال المقابلات الإفريقية مع نادي الرجاء الرياضي، لعبوا في عصبة الأبطال الإفريقية وفي كأس الكاف وكأس السوبر الإفريقي، يعني عندهم تجربة كبيرة مع نادي الرجاء الرياضي. يعني هاد اللاعبين 100% بينا غادي ينجحوا مع نادي الرجاء الرياضي. المطلوب من الجماهير الرجوية أنها توقف مع هاد اللاعبين وتكون في الصف ديالهم، حيت بحال حاجة عاديه، في المباريات الاولى ما غاديش يكونوا في المستوى المنتظر منهم، حيت اللاعبين اصلا كانوا ما كيلعبوش مع الفريق ديالهم، يلا غيرجعوا ال forme ديالهم. هادشي علاش حنا كجماهير رجويه خاصنا نوقفوا الى جانب هاد اللاعبين. خوت الرجويين، كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا في الاشتراك في القناة وديروا لايك باش هذا الفيديو يوصل لجميع الرجويين، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وديما ديما رجا.